ترأس اليوم السيد عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني اجتماع المجلس الأعلى للأمن خصص لدراسة الوضع العام في البلاد. تبون هذه قولها عاصمة، راك فاهم؟ هذه تجي عليك إلا قلت عاصمة، هذه عاصمة، هذه واه عاصمة المغرب الرباط. الله يبارك، يعني حتى الجو ما شاء الله. صبر منا على droite، على بالك واش راني مخبي لك تبون. تبون على واش راكب مغاربه. ها انا عمي تبون، شوف الناس، شوف الناس كيف تعيش عمي تبون. ها يا ربي يا ربي، ها شوفوا خوتي، ها شوفوا الله يبارك. والله راك تقول راهم سعوديين، راهم قطريين، ولكن في الحقيقة هم مغاربه، مغاربة اللي تقولوا عليهم سيدي المجاعة والفقر. والله لا ركبتوا على السيارات اللي يركبوها مغاربه. ها شوفوا اخر موديل خوتي العزاز. ها partager لي البوصبع وطاقي لي بوصبع ودير like يوصل الفيديو البوصبع. ها انا شوفوا خوتي، نتحداكم جيبوا لي دولة افريقية فيها هذا النوع تاع السيارات اللي ركبوها مغاربة. ها كلشي خوتي nouveau nouveau، جديد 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 يا خوتي، فهمونا بارك الله فيكم، واش بالفعل راني في المغرب ولا راني في دولة أوروبية؟ يرحم والديكم. والله راك تقول راهم سعوديين، راهم قطريين، ولكن في الحقيقة هم مغاربة، مغاربة اللي تقولوا عليهم سيدي المجاعة والفقر. والله لا ركبتوا على السيارات اللي يركبوها مغاربة. ها شوفوا. واحد الفيديو نهضروا زعما على كازا وهران، باللي كازا vrai شابة على وهران، فايت على كازا، فايت على وهران بسنوات ضوئية، فاهمين؟ واحد 100 ولا 200 سنة. ايا ناضوا الحراكه من تحت في les commentaires، السب، التطياح، انت الشكام، انت كذا. يقول لي انا علاش شكام؟ انايا انا شكام وقيلا صح، عندك الصح. انا ديت حقي تاع البترول وراني نعاود في المغرب، فاهم؟ راني نعاود في كازا. تشوف تشوف ولا ماكش تشوف؟ هادو كاع المشاريع تاوعي مغاربه. كو ماشي انا جبت حقي تاع البترول، لو كان راكم نتوما كيما وهران وكيما الجلفه وكاع. اي حمد ربي كي جيت انا جبت لكم حقي تاع البترول، راكم فاهمين؟ شو الناس ما ترقدش الرب، الناس سهران على بلادهم. ها هما شو المشاريع كيف تتبنى صباح وحشيه. اي تجي التقوادي تاع الجزيريه قاعدين يقول لك لا انت شكام وانت ما تبغيش البلاد. انت روح تقود، بني لنا بلاد كيما هذه. شوف غير دير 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 بلاد كيما هذه نولي نبغيك عمي تبون، راك فاهم؟ شوف بلاد كي دايره، سبحان الله، بسم الله ما شاء الله. والاخرين انت تكرهنا، انت مش عارف، انت راح تقودوا على روحتكم. البغض والحسد اللي فيكم هي الرب. هذه هدرنا لكم غير على كازا، ما درنا لكمش كامل المغرب، ورينا لكم غير كازا كيف دايره. البغض، الحسد فيكم كاع الصفات الشيطانية يا الرب. الشيطان دا la retraite مع جدي ماكم، عيبكم اقسم بالله غير دا la retraite. نتوما مقودين حسادين كاع هكا. كاين واحد الفئة من وهران مساكن قال لك صح عندك الحق، واش راك تهضر، هذوك vrai وهارنا. اما نتوما القلاليط اللي جايين منو سكنتو في وهران، راكم فاهمين؟ ولاد الهجالات، سما نتوما باينين بلا ما نزيدو نهضروا عليكم. كارثه. واش يقول لك؟ بعث لي في ال privé قال لي انت مقود، انت مقود. قال شوف الطريق كيفاش داير، بسم الله ما شاء الله، فاهم؟ صح عندك الصح خويا، صح خويا. نقنعك انا، نقنعك حبيبي. شوف انا دير عليا تسعفني خويا، خطيك من التيك توك، خطيك من الفيديوهات، خطيك من les commentaires، روح تعطي بذاك الكر اللي عطاه لك ربي. ترأس اليوم السيد عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني اجتماع المجلس الأعلى للأمن خصص لدراسة الوضع العام في البلاد. تبون هذه قولها عاصمة، راك فاهم؟ هذه تجي عليك إلا قلت عاصمة، هذه عاصمة، هذه واه عاصمة المغرب الرباط. الله يبارك، يعني حتى الجو ما شاء الله. صبر منا على droite، على بالك واش راني مخبي لك تبون. تبون على واش راكبوا مغاربه. ها انا عمي تبون، شوف الناس، شوف الناس كيف تعيش عمي تبون. ها يا ربي يا ربي، ها شوفوا خوتي، ها شوفوا الله يبارك. والله راك تقول راهم سعوديين، راهم قطريين، ولكن في الحقيقة.